اسمع يا عبد المال، ترى اللي فات على البيت أكيد من الحارة، ولازم نعرف مين هو. إيه بس من غير ما نقول إنه الوالدة هي اللي قوصته زعيم. شو زعيم؟ شايف عم تمد له كثير لزيدو، طولان حبله ما؟ زيدو واحد منا، واللي عمله اليوم بالحارة ما حدا بيعمله. الليلة بدي بت الأمور وانهي الأمور بيناتنا، يا بشرينا بيته بالحارة يا منفرجيه شغلنا اللي مخبين له اياه لك. انت شو بتقلي؟ انا تحت امرك يا زعيم. شايفك سكتت ابو طاهر، بتقول له لام محفوظ اللي اجت لعندكم امبارحه لا تتعب ولا تشقى، لانه الحل مو عندها. بعد عن الباب واخذ الشيطان. زيدو لا تتدخل فيني، رحمة ابوك بعد عن الباب. بدي زلة، بدي اكسر له عينه. طاحون الشر يومياً خلال شهر رمضان المبارك على صفحة سيرة شامي عبر الفيسبوك. رمضان يلمنا.